السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا. كل عام وانتم بخير. رجعت لكم بأكلات رمضانية مقبلات لذيذة نفطرها قبل الصلاة، بنصلي بعدين بنرجع بناكل الأكلات الأساسية، هي الشوربات والسلطات والشغلات. لكن هي أول ما يقدم ناكلها، الأولاد بحبوها كتير. حنساوي توشقة لحمة، وحنساوي سمريشات جبنة مأمرة على النار. هي أكلة حلبية أو سمريشات بيسووها بحلب مشهورة، بيحطوا لها نعناع وزيت وفليفلة حمراء. منا بسوي حدة منا فليفلة حمراء حلوة. يلا حنبدأ هلا. زيت حنشعله على حرارة متوسطة، بنقلي البصلات، بنحط لهم اللحمات والثومات، بنقليها منيح، بنحط لها توابل، ملح، فلفل بهار، فلفل حلبي على حسب شو بدكم، جوز الطيب. هدول كلها انتم بتحطوا مثل ما بدكم البهارات بتحطوها. وبعدين بنظبط ملحها. بعدين بناخذ خبز عربي وبنرجيكم. نص معلقة صغيرة ملح، نص معلقة صغيرة فلفل وسبع بهارات، ربع معلقة قرفة، ونص معلقة فلفل حلبي. هذا حلو. هلا بنطفي تحتها، مو ضروري تستوي كتير لأنه بدنا نخليها تستوي مع الخبزة وتتأمر بالفرن تبع بالتوستر اوفن أو الفرن تبع الخبز. نفتح الخبزة مثل ما شايفين، ونحط لها لحمة، نحط لها، لا تنسوا، شرايح بندورة. وبدنا كمان جبنة موزاريلا بنحط لها كمان على وشها مشان تسيح هي بالفرن. هلا بنجيب الجبنة بنحط عليها، بنساوي وحدة ثانية وبشكون على التوستر. هلا هاي الجبنة حنساويها، هي بنحط شوية زيت على الريف، وبنخليها خبزة تسقسق بالزيت. بعدين بنحط فلفلة حمراء حد حلوة اللي بدكم اياها انتو، نعناع، بعدين شرايح جبنة بيضة نحطها نصفها. وشنا على الفرن ونساوي وحدة تانية. بنحط الخبز على الشواية، بنكبسه من الجانبين مشان تتأمر وتسيخ الجبنة، وكمان تسيخ الجبنة باللحمة وتصير سمريشات طيبة جدا هلا على الإفطار. هاي هلا حاطينها بالشواية، شايفين شلون كسرات، شوفوا شلون عم تشط تمط الجبنة ما أحلاها. خلصوا مأمرين ما أحلاهم، سامعين صوتهم مأمرين. هلا هدول بنقسمهم رغيفين، سوينا لحمة توشكا مع جبنة. يا سلام، الله يحمينا ويديم نعم علينا. جبنة هلا عم تصير. شايفين هذا الفرن، هذا خصوصي، هذا تبع الخبز. ان شاء الله تعجبكم الحلقة وتدعونا، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير. ان شاء الله قريبا بنزلكم كمان شغلات حلوة ومشهية ولذيذة للكبير والصغير.